كوكو لي زامي، اليوم باش نعملو ريسيت بنينه برشا. باش نعمل تشيز كيك بريسك الميثود اللي باش نخدم بها هذه، نخدم بها التشيز كيك الكل. انت تبدل الجو وكهو، يعني تنجم تعمل بالنوازيت كيما تنجم تعمل بالوريو كيما توا باش نعمل مثلا باللوتوس. ومش نوريكم ميثود ذكيه برشا باش يظهر لكم انه البسكويت بجو لوتوس، خاطر معناتها تحب لها برشا. كان باش نخدموا مثلا بسكوي لوتوس اوريجينال وكمل نعملوا من فوق باللوتوس وفوسطها باللوتوس، يعني بصراحه تحب لها به. باش نبداو تويكا بالطبقه الاولى اللي فيها البسكوي اللي باش نستحقوا فيها. انا مثلا الديامتر نتاع تشيز كيك نتاعي 26، دونك باش نستعمل مش نستحق لنا 400 غرام بسكوي. خذيت بسكوي ستار، تنجم تخدم بسكوي سيده اللي تحب انت اي نوعيه بسكوي. خذيت زيدا 150 غرام زبده طريه، وكملت لنا 50 غرام لوتوس باش يعطينا قول لوتوس في وسط البسكوي. فهمتوا شي كيفاش؟ به تويكا مش نعملها، مش نرحي البسكوي نتاعي ومن بعد نزيدو الزبده ونزيدو اللوتوس. به هوني كملت رحيت البسكوي نتاعنا، تويكا مش نزيدو الزبده ونرحيوها مع بعضهم. بعد ما رحيناها مع الزبده يجدو كيفاش ولا لاسبي بدا يشد روحو. تو باش نزيدو معاه 50 غرام نتاع اللوتوس. على فكره كانكم ما تحبوش تعملوا اللوتوس تنجموا تعملوا 200 غرام زبده. بهذا البسكويت تاعنا بعد ما كملنا خلطناه مع اللوتوس ومع الزبده جيتو كيفاش هكا. سمح معناتها ولا سي بون هكا معناتها وصل لليطا اللي حاشتنا بها، شد روحو فاسيلمون. تو باش نرميوها على الطبق نتاعنا. هوني حضرت باق تشيز كيك، ريت رميتو تحته بابي كويسون. تو باش نعملو هذه الطبقه. به هذه هي الطبقه نتاع البسكويت نتاعنا. تو كملت صبتها في المول نتاعنا اللي الديامتر نتاعو 26. تو باش لازمنا نرموها في الفريجيدير ونحضروا دوزيام كوش. تويكا باش نتعديو للطبقه الثانيه تاع تشيز كيك اللي باش نستحقوا فيها تشيز كيك. هذا فروماج سبيسيالمون تاع تشيز كيك فيه 500 غرام باش نستعملوا الكل. نستحقوا الوحده جوكي، باش نستحقوا الحكه كريم فريش، باش نستحقوا اللوتوس حكايه 200 غرام في وسط الجاتو في وسط الكيك تشيز كيك. باش نستحقوا هنا الشوكولا بلون، نستحقوا كان 225 غرام شوكولا بلون. تو نذوبوهم ونخليوها تبرد. باش نستحقوا 9 غرامات جيلاتين معهم 45 مليلتر نتاع ماء بارد. باش نستحقوا زيدا الكريم ليكيد، هذه فيها 35% ماتيرا غراس اقل حاجه لازم. نستحقوا 375 مليلتر. ونستحقوا للكريم شانتي ساشي ونص ولا حتى 2 ساشي، ما فماش حتى مشكل. نحب نقول لكم حاجه، انا تشيز كيك قبل خدمتها بلوزيور ميثود، ولي ميثود الكل اللي خدمت بهم جات بنينه. يعني انا توا خدمت وريتكم ميثود فيها كل شيء، فهمتوا كيفاش؟ به جربت خدمت قبل بالكريم ليكيد اللي تكون عاديه ما فيش 35% ماتير غراس. اما كاشنو ما تشدش روحها بالباهي، يعني بال 35% ماتير غراس تجي خير وابل وباهيه. نستعملوا هنا جيلاتين علاش؟ باش يشد روحو، باش تشيز كيك يشد روحو. تنجم ما تستعملوش اما راهو ما تجيكش نفس الريزولتا. به جربت خدمت زيدا بالكريم شانتي، نخدم بزوز باكوات، باكو نركضو مع الحليب اللي حاجتي بيه والباقي ما نركضوش، يعني نصبو كهو. خدمت بالتشيز كيك هذيا اللي هي معناتها الماركه هذه بنينه برشا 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 بصراحه عجبتني. وجربت خدمت بكيه الكريستو اللي ديجا معناها معروفه. اما كاش من الكريستو تعملك تكون اوطى، تجيك اوطى تشيز كيك خاطر كونتيتي صغيره، وزيد هذه ابل بصراحه. به اول مره باش نخدم باللوتوس باش نكون صريحه معاكم. جربت بالوريو قبل وجربت بالنوازيت. به سينو هنا تنجم تستعمل كاين الجوكي، تنجم تستغني على الكريم فريش. في الريسيت هذه الكريم فريش ماهيش اوبليغاتوار، تنجم تستغني عليها. فهمتوني؟ كهو ان شاء الله تعجبكم الريسيت. به اول حاجه باش نعملوها، خذينا الكريم شانتي هذه، خذيت انا باكو نص. باش نزيد معاهم الكريم هذه كريم ليكيد اللي فيها 35% ماتير غراس، 375 مليلتر باش نستعمل منها. باش نركبهم مع بعضهم.
هوني ذوبت الشوكولا بلون وش نخليها تبرد، خاطر راهو الشوكولا بلون ما لازمناش نصبوها على الفرماج نتاعنا هذايا ديريكتومون، راهي تعاود تيبس في ساعه. تويكا كملت ركفت الكريم ليكيد نتاعنا مع الكريم شونتي. لازم تتحصلوا على سبي هكا يكون شادد روحو بالباهي حتى كي تقلبوه كيما هكا ما يتبزاش. ريتو هذا هو السبي اللي حاشنا بيه. تويكا باش ناخدو الجيلاتين نتاعنا 9 غرام جيلاتين باش نخلطوهم مع 45 مليلتر نتاع ماء ونحركوهم ونخليوهم يرتاحوا لين يبس الجيلاتين ديجا. تويكا باش نحضروا الجبونات اونفان باش نركضوا جبون قيصر في 500 غرام باش نركضوا كعب دو جوكي 170 غرام لوتوس بور معناها نتاع لوتوس وحكت الكريم فريش وما ننساوش الشوكولا بلون رانا ذوبناها وخليناها تبرد بالباهي. تويكا باش نركضوا بعد نزيدوا اللوتوس. هوني زدنا اللوتوس وركضنا. تويكا باش نراو الشوكولا بلون كاينها بردت بالباهي ما نصبوها سينو خلوها تزيد تبرد. وهذا الجيلاتين نتاعنا راه يبس دونك نرميوه في الميكرووند لازم يذوب هكا ورد بكم معناتها ترميوه اكثر من اللازم سينو نعملو بان ماري معناتها ونذوبوه معناتها فيه كهو. هذا الجيلاتين عاودنا ذوبناه تو باش نرميوه مع الخليط نتاعنا بعد ما زدناه الشوكولا. تويكا هيك الكريم شونتي والكريم ليكيد اللي خلطناهم مع بعضهم وركضناهم وخليناهم على جنب باش نزيدوهم مع لي فروماج نتاعنا والشوكولا بلون واللوتوس والجيلاتين نركضوهم وهكا تكون الكريم نتاعنا حضرت. في ليطاب نتاع رمين الشوكولا ردوا بالكم راهو كان ما تكونوش رابيد برشا فيها ليطاب هذيك راهو تنبل لكم تولي فما دي بيتيت غرانول نتاع الشوكولا فهمتوا كيفاش هكا لازم يكون لاسبيريتو محلاه. تو باش نرميو في المول نتاعنا ونخليوه في الكونجيلاتور بوندون 6 ولا حتى اكثر والديكوراسيون مش تكون من بعد اكيد يعني بعد ما يكون ترمى في الكونجيلاتور 6. على فكره تجمو تزيدوا شويه بسكوي مهروش عادي راهو فيها تجي ابن وابن. انا ديجا زدت تريتو مش برشا اكيد. هذه تشيز كيك بعد ما رميناها في المول توي كنرموه في الكونجيلاتور 6 ماكسيموم ومن بعد نرجع لكم. هذا تشيز كيك نتاعنا تشيز كيك بعد ما خرج من الكونجيلاتور ريتو محلاه كيفاش شدت روحو تو مازال كان زينو.